ولقد آتينا داود وسليمان علما ولقد آتينا داود وسليمان علما ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما شاء الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. الله ما شاء الله. وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. سبحان الله. ما شاء الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. سبحان الله. ما شاء الله. وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. سبحان الله. بآواز بلند کہہ دیں سبحان اللہ. ما شاء الله. وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. ما شاء الله.
وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون سبحان الله ما شاء الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير إذا أتوا على وادي النمل قالت نمله قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان الله أكبر ما شاء الله تبارك الله. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك
صدق الله العظيم.